اليوم كان شنو خط جديد ديال شركة اكبل المعروفة عن المغاربة كاملين. هذا الخط الجديد خط ذات جوده عاليه، ذات اخر التكنولوجيات، اللي غيمكن هاد الشركة اللي عندها منتوج معروف عند المغاربة كاملين باش يكون عندها منتوج اللي عنده احسن جوده معروفة عالميا وينافس كل منتجين الشوكولاتة اللي معروفين ايضا عالميا. اليوم اقبال وصلت لمستوى دولي. هذا الخط ايضا غيمكن من خلق 120 فرص شغل اضافية وشغل 120 كفاءة مغربية وباستثمار اجمالي ديال 75 مليون ديال الدرهم. هذا الشيء جاي في اطار ايضا بنك المشاريع. اليوم هذا القطاع ديال الشوكولاتة والحلويات والبسكوي عندنا كنعرفوا فيه ديناميه قويه، كنتوفروا فيه اليوم في بنك المشاريع على 35 مشروع من اجل خلق 5600 فرص شغل مباشرة. اليوم كنفتخروا بهذا التدشين ديال علامة معروفة عند المغاربة كاملين اللي كتطور واللي كتوزع ايضا دوليا، ولكن كتطور وصلت وان شاء الله تفوت مستوى رائدين عالميين في هذا المجال ديال الشوكولاتة.